السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ كيف العادة كنتمنى يومكم كامل دوز بخير وعلى خير. حصريا réaction بلا اكسيون. تنساوش الدراري دعمونا نتوما بال like وال partage وبالاشتراك وال share، الله يدير لي فيها الخير. تحياتي لكم. احسن واحد انا غنقولها لكم ماشي دابا الدراري، مرة اخرى نقولها لكم. عشيري عشيري عشيري. La tente ديالي غادي نبنيها. بن نسنس تبارك الله ولا كيهز البوا. هاد الدراري كنقول لكم ونعاودها، الوحيد اللي في اليوتيوب المغربي، الوحيد اللي في اليوتيوب المغربي اللي الفلوس اللي كيربح في ال AdSense حلالا طيبه، حلالا طيبه، يستاهلها وزيادة من الفوق. هو بن نسنس الوحيد اللي في المغرب، الوحيد اللي في المغرب اللي كيدخل شي حاجة من اليوتيوب حلالا ويستاهلها، يستاهلها، كيضرب عليها تماره، كيديبلاصا عليها وكيغامر بها بحياته، كيغامر بها بحياته، كيدفن راسو في البيار، يدخل عند الحناش، عند التماسيح، ياكل العقارب، ياكل الطوبات، سيد شي نهار يصبح مكوفر في شي قنت. هذا يستاهل دوك الفلوس. انا هذا الوحيد كنحييه، بن نسنس كنحييه. فلوس اللي كيربح اخويا سير الله يدخلها لك ان شاء الله بالصحة والسلامة والربح والتيسير، والله يبعد عليك شر الخلق، والله يحفظك لوالديك. انا غنقولها لك اخويا، سير الله يسهل عليك. وانا واحد الانسان قلبو زوين وكنبغي الخير الناس، ولكن انت اخويا اقسم بالله الى المحتوى اللي كدير كتخرج الناس مساكن من الضيم وكتسافر بهم وكتغامر بحياتك على قبل المشاهدين ديالك. انت كنحييك، سير الله يسر الامور ديالك دنيا واخره. واحد الشركة جديدة سميتها Melbet نهار 9. وا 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 وا، كنا كنشكرو فيه، قال لك Melbet. كمل. لعبه بلجيكا ويز، اللي بغى يستافد من بونيس فيه 260 دولار. هذا اخوتي الفلوس اللي كيدخل حرام في حرام في حرام، وهذا الشيء اللي كيدير كله تخربيق، وفحالو فحال الاخرين، فحالو فحال الاخرين. تا هو نصاب، كيكذبوا على الناس، الناس داو ليه abonné، هو جالس كينصب عليهم. لو دخلوا Melbet 1000 وبلجيكا والخرا، وتيتربح من الخسارة ديال الناس. الله يعطيك مصيبة يا القرع. غتلقاو ليك في اول commentaire عليه، استعملوا code promo اللي هو بنسنس، حتساعد الجميع. يلا نكملوا الفيديو. الفقيه اللي تسنينا بركته دخل الجامع وورا لهم سوتو. مصبوح حنا كنشكرو فيه، مصبوح حنا كنطبلو ليه، الله يسهل عليك والله يعاونك وتستاهل دوك الفلوس. في الاخر صدق تا هو قمار، تا هو كيزرف في الدراري باش ياكل من الدم ديالهم. هذا بعوضة كبيرة كيمص الدم ديالك وكيعيش به. سير اخويا، وبغيت ان شاء الله اخويا داك الواد يجبدك ويكون كيدي عرفتي فين، لجهة الجزائر. سير. الحمد لله، الحمد لله. دابا انا حاجة وحده اللي مخلوع منها هو اللحم، ما خصوش يطيح ليا في وسط الماء. ناري الا طاح ليا ما فيه اللي يغطس، ما فيه اللي يغطس. بن نسنس ذبح حولي الدراري، خصو يشدوه المخزن. جايب الرجيله، شتيها ولا ما شتيهاش؟ ذبح حولي ديال العيد. بسم الله، يا رب، بسم الله، سير سير. يا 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 يا. يا رب، يا رب، احسن عيد في العالم. صافي غير يخي تما، هذا هو الهيت. انا كيسحبني هذيك غديماري وغتمشي بيه وغتبقى جاره معاه المجمر والفخذ. احسن عيد في العالم. تكون معك شي وحده الدراري، دخلنا عليكم بالله، تكون معكم شي دريه وتكون زعره وتكون لابسه deux pièces في الحمر، وداك deux pièces ماشي داك ال slip الكبير ديال العيالات اللي كيمشيو للحمام، داك ال slip الكبير اللي كيطلق لك شكوشه، لا، داك ال slip كيكون فيه غير خطيط، وتكون معاك تمايا وهاد ال chambre دهنو بفازلين ولا بالزيت ديال الماساج. تاش من فخد يمشي يدير مو الفخد؟ بغيت مو انا داك الفخد ماشي يمشي، بغيت مو ينقارض انا داك الفخد وداك المجمر. كماله تا هو وجه الجوع كيفكر غير في كرشو. عليه الصلاة والسلام. واخا راك ذابح وصينا ما تذبحوش، وحنا تضامنا مع المغاربة كاملين، تا ملك ديال البلاد وتضامن معانا، وانت شاري حولي وذابح وجايب الرجل وجاي تقصر. عايش الاجواء، هادشي واش كيعجبك؟ عايش الاجواء. فوج على راسو وكيمشي كيمشي يدوز الوقت مع راسو. والله والله حتى احسن نعمه بالله، حيت اصلا انت تزاديتي راسك. تاش ما تزاديتي راسك؟ تاش شكون قال لك؟ راه باك لي وامك ناضوا ضربوا الفشلوق وحملت وحملوا. تاش ما تزاديتي راسك؟ راه باك جاب بالراس والوالدة مسكينه البويضة وديك العملية ديال الاخصاب، وخرجتي انت راسك تما داير فحال شي قلوه ديال الحولي القمار الاخر. ما عجبنيش الدراري، تقلقت انا. فاش اجي لهنا عاوتاني؟ اموس ماضي تبارك الله. هكاك. غنجي عندك اخويا، الله تنجي عندك مالها، الله تنجي عندكم انا قسما ما يجي. وسجلوا لي شي براد ان شاء الله، وشو ديال الحرشه، شو ديال الزيت بلديه، وشو ديال ال confiture، ونريحوا ونتجمعوا ان شاء الله. إيه لا لا ها هو اش غنديرو دابا الدراري نري. ياك وكان دابا في شي نهر في الامازون وشي تمساح شحفان، تلقاه ما فاطرش وما مغديش وهو كيشرد داك الرجيلات يا بربي، تا هو والتمساح والقيطون والمجمر وكلشي الخضار كحل كامل في يوتيوب غيمشي. قبرتها قبرتها واقيلا قبرتها، يا ربي يا ربي ياس ياس. شوف النسنس هذا عنده الفشلوق، تايب النسنس والله الا عنده فشلوق. شوفوا الدراري شتو شوفوا شوفوا والله الا عنده فشلوق. شوفوا ديك الخط اللي كيكون من هنايا. لا والله الا بنسنس عنده فشلوق هذا، ياك ما بنت. ها انت ها شوف شوف الخطيط، ها واو واو، ها انت ها والله الا بنسنس عنده الفشلوق، بنسنس بنت. ربي كبير مهما دار. ربي كبير اخويا تبارك الله، وقرعتي ودرتي يوتيوب والصوت ديالك تبارك الله، والله ما عمري عرفت انا بحال هكايا. لك ربي كبير. لا هو يمشي ليه الهوا. لا لا الكاميرا كاميرا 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 كاميرا. لا هاد اللعيبة هادي دابا واش نديرها معاهم ولا نخليها زعما نخليها الله يلا مسخوطه الخرا هذا. ندير البيضات ولا هاد اللعيبة هادي. القلوه حيدها صاي هكاك. ماشي بلاصتك انا حيدي. شوف فين زوطها. خليتها ندير لها شي كلها خضرة مزيانه صاحبي، كلها خضرة، ربما يتنفخوا ليك ديالك. فهمتيني شي اكله زوينة في الدار حيت غتشوى ما غتعطيش، فهمتيني اصلا ما كتشواش في الخرا. بسم الله يا رب يا رب. سير اخويا احسن حاجة مشيتي دير هي تصلي. سير اخويا الصلاة هي الاولى والله يقبل، وبرافو عليك اخويا. وفاش تصلي الله يرحم باك، دعي معايا دعي معايا الله يسهل عليك. انا الدراري والله الا صاوب رجلها فوق الفاخر ويخليها فوق ايمينيوم ومخشي تمايا في الماء والواد، شي تمساح القحبه دمو يكون دين مو شارب شي sirop كيفتح الشهية، شكون غيدير ليك؟ احسن صوت في الحياة هو ديال الشوا. لا والله ما هو ديال الشوا، احسن صوت ديال الحالات هو ديال الفشلوق فاش كيكون ميدم. اسمع اسمع هذا ما كيعرفش هذا كاع. لا صح احسن صوت هو القران. سلام يا سلام. لا اله الا الله، الله اكبر، الله. جليسه هي صراحة. صافي زعما غيطيب هادشي، زعما هادشي طيب. مشى يسلخ الحنش. هاد الجهاز هذا انت خصك تكون كتجيريه، انت تشدو تحكم. اخويا جيرتي عباد الله صراحة تعاطفوا معاك الناس، سقتي كتدخل لهم القمر، ما عجبنيش الحال انا. تحكم في هذا فهمني، الا تحكم هذا في هذا. اللي كيتحكم في هذا هو هادشي. شي دابا حاليا الفلوس ما كاين لا هذا لا هذا لا هذا، هادو كيتحكموا في كلشي. لا هو ضرب هذا ضربوه هنا ضربوه هنا ضربوه هنا ضربوه هنا، انت قدر صحتك كاملة ما تصور حتى خريه. ينوض بهم في الصباح ما فاطر ما واكل لا خدمة لا ردمه، الناس بديبلومات وكتشومي، طبيب وجالس مسكين حدا البرلمان كياكل الدق، معلم موظف وما كاين والو، وغيبقى يقول ها راسي ها قلبي ها قلبي ها راسي. راه هادو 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 شتي دابا الفلوس. ميمي عمر هو خويا اللي كيدير الطريق صافي، وما مشى ديك القضية ديال هنا وضرب هنا وما كاينش داكشي كاع. تا واخا تضرب هذا تضربو هكايا في ترمتك كاين والو. بارتيه غتربي لك على اي حاجة. سبحان الله. ما غيطيبش هادشي والله ما غيطيب الدراري صراحة، ما غيطيبش. لا ولا هادشي غيتحرق غير من الفوق صافي. حيدير ايمينيو عرفوا ما غيطيبش، حطمونيش للفخر، هذه هي حلاوتها. ما باغيش نشهيكم الدراري، غادي نقطع الفيديو واقيلا. انا عضك. ما طايبش والله ما طايب. شحال ديال اللحم ديال الغنمي؟ اللحم ديالو كتشري في اللحم. قول عندهم الشاجم، قول عندهم الشاجم والتقى. اتقى مولاك في الناس مساكن، راه اللحم راه شناه، راه ماشي ديال الحمار. اتقى مولاك هاد راس القلوه ديال البيتبول. دفع على بنادم. كاميرا ضبات اخويا بن سنس، نوض مسحها. كاميرا تزيتات بالدخان. باش كيعجبك كيمشي بوحدو بوحدو اخويا، ما كاينش غير برزطو ولا شي حاجة، كيصور فيديو لراسو كيربح داكشي اللي قسم الله وعاود يسافر بوحدو بخير. خصو يدير شي خرجات هاد الدري هذا، ما عمرو مشى لتايلاند ولا الفلبين. لا الفلبين ما نصحوش بها، عامرة سيده الله يحفظ الفلبين، الفلبين كلها سيده. ما عنديش البديل والفخر. فكرت انني نلوحو في الماء ولكن لا، لنحافظ على نظافتنا، لانني انا مؤثر واللي درتو غير يشوفوا الدراري الصغار يديروا بحالي. راه مسلم تا هو مؤثر، وقبيله كيضرب الشراب، كيضرب الشامباني وكيضرب الروج. وقت la poubelle، oh my God. ابن سنس ولا كطيح فيها الدراري، ابن سنس ولا كيربح الفلوس ودار القمر الله يسر يطيح فيه الزمله، باش تعرفوا الحرام الدراري ما مزيانش. ها هو كان كينقص شو كيولي كيدوي. Non touche la poubelle. ها اللي قلت لكم الدراري، هاش كنقول لكم بعدو من الحرام، الحرام كيدير الزمله، الحرام كيدير الزمله. شي فاش كان حادي بخير ما كيدير الاشارات ديال القمر لا والو، كان تبارك الله كيهبط في البير وكالجنون وداكشي، فاش ولا كيدير الاشارات ديال القمر طاحت فيه شي كيولي كيدوي. ليام Free Fire الاول San Andreas عنده المشاكل. فين غيتلي هذا؟ واش غيتشيطرا ليه؟ غياكلو شي تمساح، غياكل داكشي، غيرجع شنو؟ ما كاين والو، ما شفنا والو. تا هاد الواد هذا مكالمي، واد خاري كيخرا فيه الدوار كامل، الدوار هذا الواد الحار ديال الدوار كيخوي هنايا، جا تا هو كياكل فيه. تكيفت. داكشي ما طايبش الدراري، والله ما طايب، داكشي غير من الفوق محروق. عرفتي شنو هي الرجل؟ عرفتي شنو هي الرجل ديال الحولي طيبها فوق الفاخر بهاد الطريقة هادي؟ دير لا ما طيبليكش. ما خصكم ويلي مزيج، نتوما خصكم تعيشوا معايا غير اللحظة وما بغيتش نشهيكم. جايب معاه وقيله صاحبته الدراري، جايب معاه صاحبته مخليها لهيها هنايا، شتيها تلقى معاه شي صاحبته دابا عجبها فلوس ال AdSense، هي قالت بالنسنس غيولي لاباس عليه، راه لصق فيه، غايمشي يقصي هو وياها تا يسالي ويجي يكمل لينا حنا الفيديو. انت هذا الطوموبيل عنده تبارك الله، عنده الحديدة بقى. انا عارف انك، انا عارف راسي. طيب صاحبته جالسة بدو بياس لهيه، راه انا هو بن نسنس، نتوما هو بن نسنس، شتي نتوما هما بن نسنس، جاي مع شي وحده بدو بياس ديال لومبر ديال الفارماسيان داك FC 50 ديال 7000 ريال، داه ليها ظهرها وجي كيتبوحط علينا زعما كيشوي وراه كيطيب لها وغيمشي عندها تمايا وحبيبه mon amour. انتم غتشوفوا اش قلت ما ناكلش قدامكم، ياك ولد القحبه الطوبه كلاها قدامنا، ياك الطوبه كلاها قدامنا، كلا الحنش قدامنا، كلا العقرب قدامنا، كلا الحلزون قدامنا، كلا كلشي قدامنا. نهار جاب السقيطه ديال الغنمي الا ما غناكلش قدامكم، اكل قدامنا، غادي يبغي يوكلها بفرشيطه. الفلوس الدراري فلوس. كنشهيكم، ولكن هاد المرة هادي غادي نشهيكم بزاف باش وما قدرش يغيدوق، والله ما قدر يذوق، خاف لي يخسر ليه الديكور وتقلق عليه. باش نقطع الفيديو. تاش راه انت اللي غتكون مصاحب مع جنيه، راه كيضرب 3 المليون 4 ديال المليون في الشهر. ايه هذا كيضرب 7 ديال المليون 5 ديال المليون في الشهر في يوتيوب. هذا راه عنده حديده، عرفتي كي دايرة؟ عنده حديده مقوده. هذا اللي كتشوف عنده حديده مقوده، راه تكون عنده شي صاحبته لامين يامال وما عندوش. ها اللي كيبان لكم هذا كيهبيل. هاد اللحم راه جايب فخض وجاي يشاويه ليها وهي جالسة هنا مكسله بدو بياس واقيلا. لا هو ما غناكلش القحبه، كلا الطوبات كلا العقارب كلا كلشي، جات اللحم ما غاش ياكلو حدانا. ما خصكش مشى الجوان كيسرطه، عنده 4 المطراش في جوان كبير، حيت كيتوحش داكشي. الدراري قطعوا داكشي، قطعوا داكشي، راه خرد راه كتخرد، كتولي حماقه صاحبي، كتخرد. الحشيش يقطعوه، القمر ما يقطعوش. القمر اخويا اللي كتقول لهم قبيلة هو الماتش ديال بلجيكا ودير لهم ديك 1xBet وكتقول دا يدخلوا يلعبوا هذا الماتش هذا، هذاك ما يقطعوش هذاك، لا هذاك خصهم يلعبوا باش انت تتمعوش، باش تضرب عليهم انت الجيكو ديال الغنمي ياك، باش تخرج تكسل في الطبيعة. عندك المعجون، داكشي ما خدامش، ما خدامش، شوف. داكشي ما خدامش. بغيتي تبلا، سير عند بن نسنس، دخل التليجرام ولعب ماتش ديال بلجيكا. حاجة بلي شوف تبلا، ولكن تبلا تكفات. بشي حاجة اللي هي تكفات الدراري، وحق الله الا ننصحكم انا بالتكفات. زوينه، فهمتيني؟ صدق. راه قالت هذاك النهار ابي الشي لبنى ابي دار، قالتها، قالت لكم التكفات مهم في الحياه. يعني كتقطر عليا زيت. داي، يلا نتلاقاو في فيديو جديد. نتلاقاو في فيديو جديد الدراري. شتي قلت لكم الدراري؟ ان شاء الله بحول الله. والله ما بوحدو. يا ربي تدخل عليهم بالطاقة الايجابية وليس الطاقة الشيطانيه، يا رب. شتي هاد الجيكو هذا، شتي الا ما كانش واحد ايطرو ولا جوج ولا ثلاثة ايطرو جايبه مع هاد الجيكو هذا، انا ما نتقلدش. شي هاد السلته ما غياكلش اللحم قدامنا، تا جايب ليه الشراب، جايب معاه الشراب، غيبلط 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 غيبلط، غيسكر بالنسنس اليوم. قطع. قطع، صدرنا الشاده كيصدر.